الناس اللي بتربي كلاب اتقوا الله. هو الفيديو ده غرضه الاساسي ان انا بنصح الناس اللي عندها كلاب بحاجات معينه، عشان الناس الغلابه اللي زي حالتنا ما يتحطوش في مواقف زي اللي اتحطينا فيها. انا بشتغل في مجال التشطيبات، فبنروح فيلا كده نعمل معاينه ونشوف المكان وبتاع. كنت انا وصاحبي في فيلا بنعاينها، فسامعين صوت كلاب طول ما احنا واقفين. انا كنت بربي كلب قبل كده، فما بخافش منهم قوي الا لو كلب انا ما اعرفوش، فببقى قلقان. ده طبيعي لان انا مش ضامن هيعمل ايه، او مش ضامن هو بيسمع كلام صاحبه اصلا ولا كلب مهذب. لكن صاحبي اللي كان معايا ده عنده فوبيا من الكلاب. وكان معانا مقاول تالت برضو بس مش تبعنا، هو جاي يعمل حاجه تانية بس كان واقف معانا في نفس الوقفه دي، لان هو شغلنا هيتعارض مع بعضه فلازم نتفق. وكان طبعا ايه الراجل صاحب الفيلا واقف ومراته. طول ما احنا واقفين انا مش مركز مع الراجل وسامع صوت كلاب، يعني مرعب. صوت كلاب مستفز، عارف اللي هو مش هاو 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 هاو، عارف الهاو هاو من جوه دي اللي هو لو شفتك هقطع وشك. فانا متماسك شويه، ولكن صاحبي ده مفيش، اختفى. الراجل بيكلمه باصص له كده، هو ودنه خلاص اتملت هوهوه فمش سامع، وعمال كل شويه يبص ناحيه الصوت. فرحت موقف الكلام فبقول للراجل الكلاب دي مربوطه؟ فقال لي اه لا ما تقلقش، هم محطوطين ورا باب سور كده قوي وما تقلقش. قلت له هم كتير اكيد ما شاء الله، اصل انا سامع هوهوات كتير فاكيد دي مش صدى صوت. قال لي لا دول 6 كلاب. قلت له 6 كلاب؟ قال لي جيرمان. قلت له ايا كان بقى جنسيتهم ايه، بس هم 6 كلاب وصوتهم عامل كده، يبقى شكلهم عامل ازاي؟ راح الراجل بيهزر معانا بيقول لنا ايه المهم لو طلعوا بقى يعني تنطوا في حمام السباحه ده. كان في حمام سباحه كده فاضي. خدنا الافيه وضحكنا وبتاع وكملنا كلام في الشغل. وقيس في لحظه في وسط الكلام الدنيا اسودت. مش اسودت ضلمت، لا الدنيا اسودت لان ال6 كلاب كان لونهم اسود، فلما يلفوا حواليك انت فعلا بتشوف الدنيا سودة. 6 كلاب جيرمان عاملين زي الخرفان بيلفوا حوالينا ويهوهوا. انا مش مشكلتي، انا كان عندي كلب جيرمان، فانا عارف ازاي اتعامل معاهم، او بمعنى اصح عارف ازاي يعني لو هاجمني هرد ازاي. انا كل اللي في بالي صاحبي اللي عنده فوبيا. نطيت في حمام السباحه وكان حوالي 3 متر لتحت. ببص طبعا فوق لقيت الكلاب عماله تلف حوالين حمام السباحه، لو واحد بس جات له الجرأه ونط انا هتنفخ. وببص من بره حمام السباحه، اتاري المقاول اللي كان واقف معانا ده هو كمان عنده فوبيا من الكلاب. فببص لقيت صاحبي والراجل التاني ده بيخبطوا في بعض وبيقعوا، بيخبطوا في بعض وبيقعوا، وبيشدوا في بعض، والاتنين خايفين وبيستنجدوا ببعض، وهما الاتنين عندهم فوبيا. طبعا الراجل صاحب الفيلا كان تايه في وسط ال6 كلاب، مش عارف يسيطر على ده ولا ده، وعمال يقول بس يا توتي بس يا كوكي. وتوتي وكوكي طبعا بينطوا على صاحبي صاحبي والمقاول اللي معاه. بس طبعا بعد مرور شويه وقت كده الراجل بدأ يسيطر على الكلاب ودخلهم القفص واحد ورا التاني. وبصراحه قعد يعتذر لنا وبس على راس صاحبي وقال له انا اسف وحقك عليا والكلام ده. فالغرض من الفيديو اللي انا عامله ده، ليه 6 كلاب؟ ليه 6 كلاب وانت مش قادر تسيطر عليهم؟ الحمد لله الموقف عدى على خير. صاحبي بس كتفه بيتعالج منه لحد دلوقتي، ونفسيا برضو بيتعالج لحد دلوقتي من ال6 كلاب و... انا حاولت اخلي الفيديو ده يعني اوصل فيه نصيحه من غير ضحك ولا حاجه، بس انا مش قادر اتخيل. كل ما اشوف افتكر منظره هو والراجل المقاول اللي احنا ما نعرفوش بيخبطوا في بعض وبيقعوا.